احنا تو في محل سي صدر الدين فليجان، هذايا من النساج الكبار اللي في المدينة العربي في الأسواق، هو اللي يقوم بنسيج الجبة، فهمني، جبة الحرير. جبة الحرير فيها أنواع، فيها أشكال، وفيها برشا زينة، فهمني. مش نحكيو معاه شوية على الصنعة. من فضلك سي صدر الدين، تعطينا بسطة على الصنعة، كيفاش تعلمتها وكيفاش مرحبا سي المنصف. وشكون علمها لك وشكون. الصنعة هذه رضعناها في الحليب. قداش عندك من اللي في الصنعة هذه؟ قداش عديت عندي 40 مدة سنة. باش تكونت؟ هذه الفترة نتاع التكوين قداش قعدت؟ الفترة هاي طويلة شوية، خاطر الصنعة هذه صعيبة شو واحد يتعلمها. النسيج التقليدي اليدوي هو شنو؟ هو الخيط كما ترى هكا، هذا الخيط وهذا يتسمى النزق، هذا اللي ننسجو به الخيط هذا يولي قماش. قماش شنو؟ قماش هو نتاع الجبة التونسية، حرير طبيعي 100%، نعملو به القصة تاع الجبة، ومن بعد تمشي للجبايبي. هذه الصنعة كيفاش تعلمتها؟ في السلاعة، نروح من عند من المكتب نمشي نقعد حدا الوالد بشوية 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 حتى لين شدت فيها الصنعة وحبيتها ووصلت فيها. أنا توا نساج وما تقليدي. زلت مغروم بها، تحبها الصنعة. شو اللي ما يحب صنعته راهو ما ينجحش فيها. الصنعة هذه نحبها بالطبيعة. غرام وموهبة. غرام، مش خلاني تو شدت ومحبة. فيها ومحبة بالطبيعة. هاني قلت لك اللي ما يحبش صنعته راه ما ينجحش. زين لازم يكون الغرام ولازم يكون مقتنع بها الصنعة هذيك. صحيح هي صعيبة والشباب ما يحبش يتعلمها خاطر صعيبة. شو الصعب اللي فيها؟ الصعب اللي فيها يتطلب برشا صبر، يلزمها برشا صبر وفيها قوة بدنية زاد، خاطر نهار كامل تقعد 7 8 سوايع وانت واقف وتخدم بالطريقة هذيا. لكن فيها حركات رياضية تفيد البدن باهية. توا ريتني انا كي ما نخدمش مثلا نهارين ثلاثة تحس بدني يوجع فيا، سانس بدني بك الحركة هذيك. سانس بك الحركة. الحركة. اي. حتى نوريك كيفاش نبدا ننسج. ايوه. طريقة هو البدن كله يتحرك، الساقين واليدين والنظر والنظر والراس زاد. والمخ زاد عاطي الحساب نتاع ديما بالطبيعة لازم تكون القطعة مرتوبة، لازم يكون الواحد تو باش نكبسوا الخيوط بالطريقة هذه. كبسنا الخيوط، نبداو في الطريقة تاع النسيج. الصنعة هذه تعلمك الصبر وتعلمك الموعد الصحيح. كي تعطي موعد للحريف لازمك تكون عند كلمتك. والضمير المهني. هذا توا النزق اللي تحط فيه هذا تو نبدلوا بالالوان، خاطر ثم جبايب صايص يحبوا مختلف الالوان فيها. على حسب الحريف شي يحب نخدموا له على حسب ما يحب هو. بسم الله. يلزم الاتقان حتى في الكيال زاد، يلزم الكيال يكون صحيح باش تجي الجبة صحيحة. توا نبدلو لون اخر. هي صناعة النسيج التقليدي راهو فن، فن بأتم معنى الكلمة، عبارة تابلو قدامي توا ونبدا نزين. هو الحرف لازم يكون فنان ومغروم بصنعته ويبدع في صنعته. علاش يلزم المحبة ويتقن. نتاع الصنعة، أي. ويخلق. يبتكر، أي، بالطبيعة. ويبتكر. وريني المشاطر. وريني المشاطر. مثلا هذوما يتسماو قماشات مشاطر هذوما، مثلا ثم اللون هذا لون باهي زاد، ثم طبعا هذوما كلهم يجيو جبايب، ها؟ هذوما كلهم هذوما جبايب. كلهم قصايص نتاع جبايب. مشاطر معناتها d'échantillon. والحريف يختار. تنسجلوا على حسب على ذوقه حسب وعلى اللي حسب يحبه. اختياراته هو. ثم الالوان، زوز الوان، ما برشا الوان، مثلا الالوان هذه الوان جميله، الالوان شبابيه هذه.